ما بتستدعيش العسيل المجنون ده احيانا دلوقتي؟ ما بتحسش انه في حاله انا محتاج ان انا استدعيه؟ لا انا استدعيه، لا هو يعني مثلا في الستيت دي، في الستيت بتاعت ابو نيرف عالي ده، الغضب ده، مم. طبعا هو كل واحد برضو عنده عفريته، يعني اكيد. ده عفريت عندي، فهو مم. موجود عشان انا استعمله في لما يبقى المفروض استعمله. بس بتعرف تحضره؟ يعني لما بتحتاج تحضره بتحضره؟ والله هو مش محتاج يتحضر يعني. هو شيء اصلا لان هو هو امبلس، هو رياكشن المكنه دي عندها الحاجه دي. طب بس انت انا شغلتك بيجي العكس، لي. انت مش شغلتك تحضره، انت شغلتك انك تحطه في مكانه، تخليه يعني هو دلوقتي هو على طول عايز يطلع، فانت ما تخليهوش يتكلم. مم. والحكايه دي مهمه عموما في يعني في مانجنج البني ادم لنفسه، مم. في ادارتك لنفسك. انت في جواك عفاريت، مم. انت شغلتك انك تديرها. يعني ايه تديرها؟ يعني تبقى عينك عليه، ويبقى ما بيطلعش غير لما انت تسمح له يطلع، مم. وما يطلعش هو بقى يروح شايط البتاع واخد المسرح. مش سهله اللعبه دي. طبعا مش سهله خالص، دي محتاجه عايزه تدريب عايزه كل حاجه ومحتاجه عندك، اه. عايزه كل حاجه عندك عبر سنينك، يعني مش حاجه مم. بتحصل في يوم وليله، ومش حاجه سهله خالص. بيجي لي احساس كده عنك انك عارف تورست، يعني جاي الدنيا تكتشف، جاي تزورنا. فاهم؟ يعني حقيقي. اه برضو انا يعني بصراحه دايما عندي بحس بده. التصور ده، كل مره بشوفك بيجي لي الاحساس ده، سائح وانت عايش الدنيا. ابويا الله يرحمه حكى لي القصه دي وانا صغير، وانا اثرت فيا، يعني لقيتها لايقه على اللي بيحصل، وفضلت لايقه لحد دلوقتي. ان انا اول ما طلعت، يعني هو اول ما شافني طالع من اوضه العمل، اوضه الولاده، فقال لي لقيتك فاتح عينك باصص كده. امم. فده منظر غريب يعني على فعرفت الطفل انك لسه مولود. باصص على الدنيا. فهو انا عندي الاحساس ده بصراحه، دايما بحس انه انا جاي فعلا عشان اعمل كده. والحمد لله انا يعني يعني ربنا كرمني جدا بحكايه انه خلى حياتي لايقه على وظيفتي، امم. خلى وظيفتي هي حياتي، خلى حياتي هي وظيفتي. فانا جاي بعمل كده، جاي بتفرج على الحاجه دي، ومش بقول طبعا انه دي وظيفه كل الناس، بس هي وظيفه بعضهم.